إيه تمام تمام. هلا انت عندك الامور كلها جاهزة مو؟ الكراسي، الاذاعة، المحلات، كله وصيت عليه، كله جاهز. يلا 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 على راسي، احلى احلى زلمة. يلا بشوفك انا شوي بمر ناحيتك. سلامات سلامات، مع السلامة. ربيع الله يجبرك، قوم امن لي 5 كروت تانيات، هدوك اللي جبتهم طلعوا ما بكفوا. يفضح عرض الكروت، يفضح عرض الكروت. لك امي بدك تجلطيني انت؟ جبنا لك 90، قلت ما بكفي بدنا 95، رجعنا جبنا لك 5، رجعت قلت ما بكفوا 95 بدنا 5، صاروا 100، وهلا عم تقولي بدك 5 صاروا 150. ان شاء الله بعد كفي الصالة ودك تحط العالم. بس 5 كروت، جيب لي 5 كروت وخلص، لا عاد تجيب لي. يا رب يا رب دخيلك، انا بس احكي لك كلمة من شان الله، احكي معها يا زلمة. لا اله الا الله، مطولين انت والكروت. روحي ساوي شاي، روحي، ولا تعزمي حدا على العرس بنوب، لا تعزمي حدا. والله كثير عجبتني منطقة بصراحة انه ما حدا يجي، بكون احسن يعني برأيي انا، موفر على حالنا بلا العرس كله، انا هيك برأيي. ايه بلاها بكون احسن، بلا هذا العرس، شو هذا المصاريف زايدة وكلياتها اكل هوا. انا نهار اللي رحت اتجوزت رحنا عند ابوها، كتبنا الكتاب، اعطيناه المصاري، اخذنا المرة، زتناها بالبيت وخلصت القصة كلياتها. لسه عرس وجيب عالم وخذ عالم وهي وحط، الله اكبر على الاعراس الوقت هذا. رح ساوي شاي، بس بدك تجيب 5 كروت، يعني بدك تجيب 5 كروت. هات لنسجل المعازيم لنشوف شو بده. حمودي يا حمودي. ايه امي قولي لي شو؟ تعال تعال لك ابني، الله يرضى عليك، جيب ورقة وقلم سجل المعازيم مشان نعرف لمين بدنا نوزع الكروت. يلا ماشي رح جيب ورقة وقلم واجي. سجل دار معبوط كرتين. معبوط؟ معبوط لما مع شحاطة؟ لك هاي شو تمسخر ولا سجل؟ عم بمزح معك، يلا سجل وشو الاسماء هدول؟ ايه سجل دار شد الحاف كرتين كمان. دار شد الحاف؟ والله ما عم حق شد الحاف، والله الدنيا برد، هدول الاسامي من عنا من الكوكب جايبينهم. ايه وسجل كمان كرتين لبيت شد الجرن. دار شد الجرن؟ هدول قرايبين ولا دار شد الحاف مو هيك؟ حمودي بنتفك، ها سجل من توم ساكت. عم بمزح معك، سجل. سجل كرتين لبيت طفى الضوء. بيت طفى الضوء؟ خليه يشغله ما عم شوف اكتب. سجل 3 كروت لبيت طنجرة. وهي 3 كروت لبيت طنجرة. طنجرة؟ امي تأكدي طنجرة ضغط ولا عادي؟ 2000 years later. تذكرت ام احمد، ام احمد. حمودي حمودي سجل كرتين لام احمد محروم. ايه امي ماشي، يلا 3 كروت محروم. الله يبعث لهم يا رب ويرزقهم هيك ما يحرم حدا يا رب. بيت محروم؟ مين حرمهم؟ انت خليك عم تتبايخ خام من الصبح هيك. مين ضل كمان؟ ايه تذكرت، بس هدول من بيت مين؟ من بيت مين كانوا؟ خلص حمودي سجل تشطيف وتنشيف وبودرة. يلا يلا ماشي امي، تشطيف تنشيف تنشيف بودرة، شو خاينين بالحمام؟ لك امي هدول اسماء بشر، انتوا عازمينهم على الصالة ولا شو واخدين تسوون هنيك؟ هي خلصنا من شات امي. هات ابي يقول لنا اني شاتك انت مشان سجل لك اياهم، مشان ما تنسى رفقاتك جيرانك حارتك. سجل عندك حارة كل مين ايده الو. حارة كل مين ايده الو؟ يعني شو ما حدا بيعطي حدا؟ شو هاي الحارة هاي منين جايبينها؟ شو الاسماء يا زلمة منين بتجيبوها انتو؟ سجل مثل ما عم اقول لك ولا؟ لك ابي من شان الله بدك تجلطني انت؟ يعني نحمل الحارة كلها ناخذها على العرس يا زلمة؟ اعطيني اسماء اللي بالحارة. واحد جيبوا سيارة كبيرة تعلقوا الحارة كلها تسحبوها على العرس. ايه ايه فهمت عليك، اسماء اللي بقلب الحارة. ايه سجل. يلا رح سجل، الله يتوب علينا من هالمصلحة. وين هذا الربيع؟ خليه هو يجي يسجل، وين اختفى؟ سجل اب احمد احترق الحليب ما لحقوا يطفوه. اب احمد احترق الحليب ما لحقوا يطفوه، بس بشو كانوا ملتهيين؟ ثاني مرة قول لهم يديروا بالهم على الحليب كرامي. لا الله انت منين بتجيبوا الاسماء؟ سجل ابو خالد المخلل. ابو خالد مخلل، مخلل بخيار ولا مخلل بلفت؟ مخلل الحمى تحرقك، سجلوا لك. مين ضل عنا؟ مين ضل فيه؟ سجل اب ايمن البوري. ابو ايمن البوري، بوري حاف ولا معه كوع؟ طيب ربع. لا لا بوري حاف، لا كواع ولا ركب، حتى الصبيان نسيانينا. إيه شو هالاسماء هاي علي الطرباء، شيء ببكي الحجر على الاسماء. ابي بتعرف شو عم اقول؟ شو؟ عم اقول ما ضل غير اسم واحد ما سجلناه بين هالمهزله هاي كلياتها. شو هو هذا الاسم بالله؟ طزين بالباص. طزين بالباص؟ والله هلا عن شكلك كلب حقير ولا على هالكلام. تعلم بالنبي يخليك.